نعم. هي عدة روايات، عدة روايات، منها رواية زيد بن الأرقم اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه. طبعا هذه الرواية ماذا يفعل الحيدري؟ الحيدري يأتي بهذه الرواية ويقول صحيح، ماذا قال شعيب الأرناؤوط؟ صحيح، ثم يغلق الكتاب. لكن الأرناؤوط عنده إضافة هنا، هو الحديث من حيث العموم صحيح، لكن هذا الإسناد بالذات ضعيف لضعف ميمون. هكذا يفعل، يعني فعلها الحلقة الماضية عدة مرات، مشى الكتاب بسرعة، صحيح خلاص انتهى وسكر الكتاب. طيب أكمل اللفظ من كنت مولاه، هذا طرقه كثيرة وهذا صحيح، لكن عاد وتكلم لما يقول صحيح وهذا إسناد ضعيف. يعني الآن الزيادة هنا في زيادة لم تكن متضمنة في الروايات الأخرى، لكن على كل حال هذا ما يفعله الحيدري. طيب إذن نعود فنقول في أن هذا اللفظ من كنت مولاه فهو مرتبط بماذا؟ هو مرتبط بالمحبة والنصرة، وليس كما يقول الحيدري أنها مرتبطة بماذا؟ مرتبطة بلفظ أولى. فإذا كان النبي هو المولى وكان قد قال قبل ذلك ألست أولى بكل مؤمن من نفسه، فإذا ركبنا أولى على مولى معناتها علي أولى بالخلافة، لأن النبي قال ألست أولى بكل مؤمن من نفسه. في الحقيقة أنا أقول هذا حقيقة تلاعب، لكن الذي أريد أن أقوله أن السياق دائما مطلوب، يعني النظر إلى السياق، لأن السياق هو الذي يحكم. لو قلنا مثلا فويل للمصلين في إشكال، إلا أن نكمل الآية الذين هم عن صلاتهم ساهون. لكن الشيعة أليسوا يأتون بلفظ من كنت مولاه ثم اللهم والي من والاه؟ فلماذا لا ينظرون إلى السياق نفسه؟ في الحقيقة لما يحرص الحيدري على هذه الزيادة إنما يكون قد حفر قبره بنفسه بتمسكه بهذه الزيادة. وتبين وذكرنا من قبل أن هذه الزيادة فيها طعن شديد بعلي رضي الله عنه. ليش؟ لأنها نعم جزاك الله خير. نعم. طيب في إحدى الأخوات اتصلت وقالت أن هناك موقع منتدى المهدي محمد ناصر اليماني، هذا الموقع يبشرون به بقدوم المهدي المنتظر. لا، يبشرون بقدوم أبناء المهدي المنتظر. الآن المهدي عنده رسل، يعني المهدي يرسل رسلا لئلا يكون للناس على الله حجة، فهؤلاء رسل. طيب خلينا الآن نسمعكم أو نريكم بعض المقاطع المرئية للحيدري حتى نمضي معه، يعني واحدة واحدة، نشوف ماذا عند هذا الرجل، واحدة واحدة نمشي معه. هل في صوت يا أخوان؟ في صوت؟ طيب خلينا نخلي الصوت من عندي إذا. لحظة. لا الصوت طيب لحظة، أنا للأسف أنه حدث عندي مشكلة، خليني نشوف الآن. نعيد مرة ثانية معلش. أفرغ الحديث من محتواه، يقول أساسا هذه ليست فضيلة، هي أقرب إلى الذم منها إلى طيب أنا أطلب من الأخ المخرج أن يعرض الصورة من الكاميرا، يعني يركز على شاشة
الكمبيوتر لأنه في إشكال الآن في عرضها بطريقة أخرى عن طريق المخرج. طيب هل جاهز الأخ المصور؟ ليفرغ الحديث من محتواه. يقول أساسا هذه ليست فضيلة، هي أقرب إلى الذم منها إلى المدح. ويعلم المشاهد الكريم أنه واحدة من أهم الروايات والفضائل والمناقب والخصائص التي ثبتت لعلي وبها امتاز على جميع الصحابة بلا استثناء، بلا استثناء أعزائي. فستقول لماذا؟ أقول لأنه لم يثبت بأي حديث أن رسول الله قال لأحد من الصحابة من كنت مولاه فهذا أبو بكر مولاه، فهذا عمر مولاه، فهذا عثمان مولاه. وإنما فقط الثابت لمن هذا المقام؟ لعلي، بغض النظر عن معناه. أصلا لا أتكلم ما هو المراد من المولى، المحبة غير المحبة. طيب من ممتاز. حيث أرجو أن تتوقفوا معي قليلا. أولا قال أن الرسول صلى الله عليه وسلم ما قال لأبي بكر رضي الله عنه من كنت مولاه فأبو بكر مولاه، من كنت مولاه فعمر مولاه، إلى آخر ما قال ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر. طيب ماذا قال لأبي بكر رضي الله عنه؟ قال من كنت مولاه فعلي، ما قالها لأبي بكر. لكن ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر؟ قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قال الله عز وجل إن الله معنا. أليست هذه مرتبة عظيمة جدا؟ الله سبحانه وتعالى ينقل كلام النبي صلى الله عليه وسلم في حق أبي بكر، إن الله معنا. طيب لو كان النبي صلى الله عليه وسلم أراد بذلك تخصيص علي بالخلافة بعده، لماذا يأمر كل الناس ومن بينهم علي أن يصلوا وراء أبي بكر؟ إياكم أن تقولوا لم تثبت هذه عندنا، شو بدنا فيكم نحن؟ أنتم الآن ماسكين مسند أحمد، ماسكين المستدرك، ماسكين منهاج السنة، ونحن على كل حال إذا ما أردتم أن تلتزموا بذلك أنتم أحرار. لكن في ديننا في مصادرنا أن عليا صلى وراء أبي بكر. هل في نص؟ ما ضروري نجيب نص. عندنا نص مروا أبا بكر فليصلي بالناس. هل يعقل أن عليا يرفض أمر أبي بكر رضي الله عنه؟ طيب ثم قال أنه بصرف النظر عن دلالة الحديث اللي هو من كنت مولاه. ليش بصرف النظر؟ ناقشوا دلالة الحديث. السؤال المطلوب الآن هل دلالة الحديث قطعية أم ظنية؟ إن قلتم أنها قطعية رد عليكم الطبرسي ورد عليكم الخميني، هما يصرحان بأن النبي ما وضح الموضوع، ما صرح للخلافة إلى علي رضي الله عنه بتصريح واضح لا لبس فيه، وإنما الاستدلال استدلال بكلام مجمل غير واضح. معنا اتصال من أنا ودي الاتصالات تكون من والله لو كانت من العراق ولا، لكن تفضلوا حياكم الله. أهلا حياكم الله. حياك يا شيخ عبد الرحمن. حياكم الله. حياك الله. أنا تابعت، شفت مقطع فيديو لوحدة الرصد متابعة لشيخ شيعي يقول، الشيخ المدرسي يقول أن من قتل الحسين هم شيعته، هم قالوا له تعال للنبايات وقتلوه. وسمعت أيضا شيخ آخر يقول هذا الكلام، وكثير. لماذا هذا الحقد ويقولون نحن قتلناه؟ لماذا هذا سؤال يعني واضح، يعني تابعوا في شو اسمه. والسؤال الثاني، إذا كان علي يعلم الغيب لماذا لم يأخذ احتياطه حينما أتاه عمر بن الخطاب أيوة في خيمته؟ لماذا لم يأخذ احتياطه؟ ولماذا لم يعلم كم عدد جيش معاوية حينما أتاه؟ ولماذا؟ هنالك أسئلة كثيرة يعني حول هذا الموضوع. وأنا رأيت أيضا مقطع لشيخ شيعي يقول أن اسم طيب لحظة أخي الحبيب، الله يرضى عليك. معلش نحن الآن
حددنا نوع السؤال المطلوب. السؤال الذي نريده، جزاك الله خير. طيب، السؤال الذي نريده الآن، نريد أن يجيب عليه الذي يتصل بنا هو: هل علي أيها الشيعي مولاك أم لا؟ أما بالنسبة لسؤالك بارك الله فيك فهو خارج عن الموضوع أولا. يعني أنا أرجو من الأخوة الأفاضل إذا اتصلوا أن يتصلوا، يعني السنة ما يتصلوا، أنا ودي الشيعة. أما إذا فتحنا المجال بشكل عام فأهلا وسهلا بإخواننا السنة أن يتصلوا. بالنسبة لسؤالك، نعم، ثبت في مصادر الشيعة أن شيعة الحسين هم الذين غدروا بالحسين وقتلوه. وهناك كتاب كنت أقرأه البارحة، هو كتاب السقيفة لسليم بن قيس الهلالي العامري، يحكي ذلك أنه فعلا شيعة الكوفة هم الذين غدروا بالحسين بعد أن دعوه وقتلوه. هذا ما قاله باللفظ، إما قاتلوه أو قتلوه، أرجو أن لا أكون واهما. إذن هذا في كتاب سليم ابن قيس اللي هو كتاب معتبر يحوي كثيرا من الروايات التي يحتاجها الشيعة. ويقول الخوئي والمجلسي يقول أن هذا الكتاب كتاب مهم معتبر، لأنه يحكي آلام وتاريخ مظلومية أهل البيت. إذن طيب، نعود إلى موضوعنا.